إذن السمع بالأذن والبصر بالعين. من الذي خلق سمعي وبصري؟ الله الذي خلق سمعي وبصري. من الذي خلقني؟ الله الذي خلقني. من الذي خلقني؟ الله الذي خلقني. من الذي خلقني؟ الله الذي خلقني. من الذي خلق سمعي وبصري؟ الله الذي خلق سمعي وبصري. من الذي خلق سمعي وبصري؟ الله الذي خلق سمعي وبصري. من الذي خلق سمعي وبصري؟ الله الذي خلق سمعي وبصري. أحسنتم. من الذي خلقني؟ الله الذي خلقني. من الذي خلق سمعي وبصري؟ الله الذي خلق سمعي وبصري. أحسنتم.